كاين un paramètre اخر هو الجمهور. الجمهور يكون معنا اللي غيكونوا غدا في الستاد. ملي كيديروا la pression، انا غندير لهم la pression. ولا جاو غدا باش يستناو la mi-temps باش ياكلوا les petits fours ويديروا les photos، ما عندنا ما نديرو بهم. انتوما خصهم يعاونوا الدراري. وفي اللي كنقول الدراري، ملي كيسمعوني الدراري في ال terrain، ça veut dire ما كاينش l'ambiance. انا ملي كنت نهضر l'expérience personnelle ديالي في الوداد، ملي كنت في الوداد الدراري ما كيسمعونيش في ال terrain les instructions، ما كنتسنى غير la mi-temps. كاين des matchs مع l'équipe nationale، les derniers matchs كانوا كيسمعوني. donc غدا الخدمة ديالكم هي ما يسمعونيش الدراري.